بتاعت اللارينكس. كيتو ثايرويد، سيلوفريك اريتينويد، لاترال سيلوف اريتينويد، سنترال اريتينويد، ثايرو اريتينويد، وأوبليك اريتينويد. في كمان اكسترا لارنجيال ماسل بتموف اللارينكس. يعني مثلا عندي الهايرويد بون اهي، تحتها ثايرويد كارد كده اهو، وهنا في ثايرو هايرويد ممبرين، وهنا المنتج اهو. عندي الدايجاستيك ماسل، عندي المايلو هايرويد ماسل تنزل تمسك جزء منها في الهايرويد بون وجزء منها في الميدل لاين. وعندي الجينيو هايرويد ماسل، كل دول ماسكين في الهايرويد بون. لما يرفعوا الهايرويد بون هياخدوا معاهم اللارينكس كمان. فدول اليفيتور اوف اللارينكس، جينيو هايرويد، مايلو هايرويد، دايجاستريك ماسل. وفي الماسلز اللي هي كانت نازله من اللارينكس طويله، اللي هي بلادو فارنجيوس ماسل، سالفينجيو فارنجيوس ماسل، وستايلو فارنجيوس ماسل. دول كلهم نازلين ماسكين في البوستيريور اند بتاع الثايرويد كارد. فكل الماسل دهيت they are elevator of the larynx. they elevate the larynx upwards. اللي بيعمل ديبريشن لللارynx كلها اللي هي الانفرا هايرويد ماسلز ما عدا الثايرو هايرويد. انفرا هايرويد ماسل، ستيرنو ثايرويد، ستيرنو هايرويد ماسل، والايه الاومو ثايرويد. دول بيعملوا ديبريشن اوف ذا larynx. ففي انترنسيك ماسل وفي اكسترنسيك ماسل. والاكسترنسيك في اليفيتور اللي هم سالفينجو فارنجيوس، براسو فارنجيوس، سالو فارنجيوس، مايلو هايرويد، جينيو هايرويد، دايجاستريك. دول كلهم بيليفيت اللارينكس. انما اللي بينزل اللارينكس لتحت اللي هي الانفرا هايرويد ماسل. الانفرا هايرويد ماسل ما عدا الثايرو هايرويد ماسل. انتوا فاهمين حاجه؟ ها؟ ولا مش فاهمين؟ ها؟ مش فاهمين؟ مصر بترفع اللارينكس. اي مصر ماسكه في الهايرويد بون لازم ترفع اللارينكس. زي دايجاستريك ماسل، المايلو هايرويد ماسل، الجينيو هايرويد ماسل. زائد الثلاثه ماسل الطوال كانوا بينزلوا، واحده كانت بتنزل من الصوت بلاتو فارنجيوس، وفي الفارنكس سالفينجيو فارنجيوس، وستايلو فارنجيوس. اي حاجه فارنجيوس هتعمل اليفيشن لللارينكس. اللي هينزل اللارينكس لتحت هي المصل اللي ماسكه في الثايرويد والهايرويد بينزلوها لتحت. ستيرنو هايرويد، ستيرنو ثايرويد، والاومو هايرويد ماسل. لكن الستيرنو ثايرويد دهيت مش هتنزل اللارينكس لتحت. الثايرو هايرويد، الثايرو هايرويد اللي هي دي، الثايرو هايرويد دهيت مش هتنزل اللارينكس لتحت لانها ماسكه بده وماسكه بده. هتنزل مين وهتطلع مين. فكل الانفرا هايرويد ماسل يعملوا ديبريشن لارينكس ما عدا واحده بس اللي هي الثايرو هايرويد ماسل. ده الكلام اللي احنا ايه عايزين نقوله. بس تعرفي مين اللي بيرفع اللارينكس. ده رفع اللارينكس مهم جدا اثناء الديبريديشن. لازم ترفع اللارينكس عشان تغطي الديفروس فتحه اللارينكس، والا الاكل ينزل في اللارينكس كل شويه يحصل له شوكينج. بالنسبه للنيرف سبلاي احنا خدناها كل الماسلز اوف اللارينكس ار سبلايد باي recurrent Laryngeal N except واحد بس اللي هي glycoceroid muscle which is supplied by the external Laryngeal N. هنا خدناها المره اللي فاتت. السنسوري نيرف سبلاي اوف ذا لارينكس، لو عندي لارينكس اهوت تشامبر اهو، وعندي الفوكال كورد اهو،
mucous membrane of the larynx above the level of the vocal cord supplied by the internal laryngeal nerve. والmucous membrane below the vocal cords recurrent laryngeal nerve. ده السنسوري nerve supply of the larynx. يبقى الموتور كله recurrent laryngeal nerve ما عدا واحده بس. Recurrent muscle which is supplied by the external laryngeal nerve. السنسوري الفوكال كورد above بالinternal laryngeal below recurrent laryngeal nerve. الارتز عندي 2 ارتز بس superior laryngeal وinferior laryngeal. كفايه قوي. الليمفاتيك بتاعته في الديب سيرفايكال ليمف وكفى الله منا شر البلدان. كانوا فاهمينه؟ مهم جدا النيرف سبلاي بتاع اللارنكس طبعا. ومهم الماسلز دهية اللي هي بترفع اللارنكس. والماسلز اللي بتنزل اللارنكس. تعمل ديبريشن للارنكس. نيجي للريكارنت لارنجيال نيرف انجري. انا عندي ريكارنت لارنجيال نيرف هنا وريكارنت لارنجيال نيرف هنا. لو انا تخيلت الريكارنت لارنجيال نيرف اهو خدت كروس سكشن فيه الريكارنت لارنجيال نيرف اهو. هبص الاقي الفايبرز اللي بتغذي الابدكتور او ذا فوكال كورد لايز سوبرفيشال اهو. المصل اللي بتغذي الفايبرز اللي بتغذي الابدكتورز. انما الفايبرز اللي بتغذي الابدكتورز of the vocal cord في ايه؟ ديب هنا. عارفين الفوكال كورد بيحصل له ابدكشن وادكشن. وعرفنا مين اللي بتعمل ابدكشن ومين اللي بيعملوا ادكشن. ومين اللي بيعمل تنسنج ومين اللي بيعمل ريلاكسيشن. خدناها المره اللي فاتت. طيب فده الريكارنت لارنجيال نيرف ديستريبيوشن بتاع الفايبرز اللي فيه الابدكتور اللي بره والابدكتور اللي جوه. ولذلك لما يجي يحصل بارشال انجري ليه مين اللي هيتاثروا؟ الابدكتور. والابدكتور هيشتغل على طول ويحصل ادكشن للفوكال كورد لو حصل بارشال انجري. بارشال انجري. لو حصل كومبليت انجري الاثنين ضاعوا. لا في ابدكشن ولا في ادكشن. فالفوكال كورد يبقى ميد واي ما بين الابدكشن والادكشن. ازاي بقى؟ فاهمين الكلام ده؟ لان الفوكال كورد بقى كده اهو في المسافه دي وده الميدل لاين اهو. لو حصل بارشل الاقي الفوكال كورد هو الابدكتور بتاعه. لو حصل اللي كلهم اتشالوا هبص على الفوكال كورد لا هو ابدكتور ولا ابدكتور. هبص عليه في الميدل لاين اهو ما بين الاثنين. ما بين الادكشن وما بين الابدكتور. تمام كده اهوت. طيب انا عندي النيرف انجري بتاع الريكارنت لارنجيال نيرف حاجتين يا اما يونيلاترال يا اما بايلاترال. يبقى عندي يا يوني لاترال يا بايلاترال. وكل واحد من دول يا اما بارشال يا اما كومبليت انجري. يعني ممكن عندي بارشال يونيلاترال
وعندي بارشال بايلاترال وعندي كومبليت يونيلاترال وكومبليت بايلاترال. ناخد واحده واحده. لو حصل بارشال يونيلاترال يعني واحده بس، هبص الاقي الفوكال كورد كان كده اهو، وده الميدل لاين اهو. لو حصل ان الفوكال كورد بتاع الناحيه دي بارشال ويونيلاترال في الناحيه دي، الفوكال كورد هيحصل له ايه؟ هيحصل له ادكشن. هبص الاقي يبقى ادكتد كده اهو. وده خلاص. هرجع العيان هيشتكي هورسس وفويس لكن ستيل الهواء يدخل ويطلع زي ما هو عايز. بعد فتره ابص الاقي الاذر فوكال كورد اهوت يحصل له ادابتيشن، يبعد شويه بحيث ان يخلي المسافه اللي ما بينهم كبيره، وابص الاقي العيان ما بيشتكيش حتى من الهورسس وفويس راح. فالبارشال يونيلاترال ده وده كومن انجري، تلاقي عين بعد عمليه هورسس وفويس وبعد شهر يقول خلاص انا بقيت كويس، بتكلم كويس دلوقتي وبتنفس كويس ومفيش هورسس ولا حاجه خالص. فده مايل انجري. لو حصل بارشال يونيلاترال فده هيحصل انجري للسايد ده. احنا قلنا لو حصل بارشال مين اللي هيضيعه؟ الادكتورز. يحصل ادكشن لكن ستيل there is a space ما بين واحد ده وواحد ده. الهواء داخل وطالع عادي، العين مش هيجيله ديسني ولا difficult to breathing. لكن هورسس وفويس الفويس بتاعه هيتغير، وده will be compensated by the other vocal cord to keep a distance زي ما كانت موجوده هنا. وعشان كده الهورسس وفويس will be corrected afterwards. ده partial unilateral. طب نشوف complete unilateral. ادي الفوكال كورس اهو، ادي واحد اهو، وادي واحد اهو، وادي الميدل لاين اهو. خدت هنا اهوت كومبليت وخدت هنا اهوت كومبليت. كومبليت بايده. احنا قلنا الكومبليت الفوكال كورد يحصل له ايه؟ هيبقى ميد واي. هنا اهوت ما بين الابدكشن والادكشن، وهنا ميد واي ما بين الابدكشن والادكشن. ده كومبليت انجري، كومبليت انذر كومبليت انجري. ايه؟ انا لسه نايم يا جماعه، برضه يعني لسه نايم. فايه؟ يونيلاترال. يونيلاترال الاقي الفوكال كورد هيجي ميد واي ما بين الابدكشن والادكشن. المسافه موجوده اهي، العيان هيتنفس ويبقى زي الفل. هورسس وفويس هتتصلح بعد كده زي ده. كومبليت يونيلاترال او بارشال يونيلاترال. لكن ده هيبقى ادكتد، لكن الفوكال كورد ميد واي ما بين الابدكشن والادكشن. الاثنين هورسس وفويس والاثنين will be corrected later on. نيجي للكومبليت بايلاترال. ادي الفوكال كورد اهو، وادي الفوكال كورد اهو، وادي الميدل لاين. وكومبليت الناحيه دي يعني الفوكال كورد هيبقى ميد واي، وكومبليت الناحيه دي هيبقى الفوكال كورد ميد واي. ستيل في فتحه فالهواء يدخل، بس طبعا عشان الاثنين فوكال كورس راحوا فالسبيتش والبلوس العيان كان نص سبيك،
speech will be lost وفي difficulty of breathing لكن still breathing وفي سبيس يدخل منه الهواء يطلع منه الهواء لكن السبيتش will be lost لكن العيان still living and breathing صحيح في difficulty of breathing yes لكن he is breathing فاهمين حاجة؟ نيجي للمصيبة دي partial bilateral ادي الفوكال كورد اهو وادي الفوكال كورد اهو وادي الميدل لاين اهو لو حصل partial هنا هو فبص ده الدكت لو حصل partial هنا هو هيبقى ده الدكت اهو both vocal cords are adducted مفيش مكان للهواء فالعيان ده هو هيجي له acute breathlessness مش عارف ياخد نفس ويجي له سترايد ويتخنق وسيانوزس ولو سبته هيموت لان مفيش هواء داخل وزي ما قلت لكم مره فاتت الصوت بتاعه كلاسيك تعرف ايه الهواء هو داخل بيعمل صفاره ان المكان ضيق وتوشه مزرقه ومنفوخ وحالته يعني صعبه هذا العيان ده هو لازم ولا بد ان انا اعمل له تراكيستومي لازم وهنا هيموت فده الانجري بتاع الفوكال كورد وده بيحصل during سيوديك سبيشال لو حصل يونيلاترال او بايلاترال يونيلاترال كومبليت او بارشال البايلاترال كومبليت او بارشال كده كويس؟ طب لو انتوا فاهمين وانا شفت في هذا عيان ممكن تعملوا له عمليه سيرودكتومي بعد ما شلت الثيرويد جلاند وبوظت الدنيا كلها بتاع البنك قال لك الراجل ده عنده ادكشن للاثنين فوكال كورد ادكشن للاثنين فوكال كورد قلت له طب قال لي لو شلت الانبوبه بتاعت الانتيوبيشن هيموت اكمل له لان عنده قول اكمل له خليه كومبليت صح فجانا لما يقول لي الكلمه دي بدل ما هو باشا اخليه كومبليت الناحيه دي كومبليت الناحيه دي واقطعه واخلي العيان يمضي من اهل العيان يطلع لهم ومضيهم على ورقه يعني يقول لك تروح السجن على طول ايوه لهم الموضوع كذا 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 والمفروض نعمل كذا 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 يا اما العيان هيحصل له كذا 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 وانتوا ريتن كونسنت لو دي تحطوه في جيبك اهم من الدنيا بحاجه لان لو غير كده وطلع مفيش صوت خالص نهائي واحد صفاره هنا اهوت في زوره وصفاره على طول ومفيش فيروح يرفع قضيه ايه هو كده كده هتروح السجن يعني ما تزعلوش سواء من هنا او من هنا مفيش فايده يعني بس الواحد يروح في السجن في حاجه يعني ايه ما يعرفهاش ففي الحاله زي ده هي اخلي البارشيال بايلاترال اقطع الفوق اقطع الريكارنت كله الناحيات والريكارنت ويبقى كومبليت حلو اهو ماله الكومبليت ده ماله الكومبليت اهو زي الفل عين هيطلع ممكن عمليات مفيش صفاره في زوره ودي تدل للعين واهله لو في صفاره العين بيتنفس منها اللي هي تراكيوستومي تيوب ثانيا عندي ياخد نفسه كويس ساعات ما بيتكلمش لكن مع الإديوكيشن يبدا يقول شويه كلام فانتوا طبعا من الاول هتعملوا كومبليت على طول قبل العمليه عشان تخلص
يتعور ما يتعورش خلاص هو شكله. فايه ريح نفسه. الريكارنت لارنجيال نيرف انجري ده بيحصل فيري كومن، وبيحصل مع البيست هاندز كمان. مش شرط ان يكون دكتور مش فاهم حاجه، لا، ده ممكن يكون استاذ كبير جدا ويحصل له المشكله دي. ولذلك دايما بعد عمليات السيلوليتوم بالذات اول دكتور اللي في التخدير ما بيشيل الانبوبه بيشوف الفوكال كورد. هل في بلاسل الواحد؟ هل في بلاسل الاثنين؟ هل هم طبيعيين؟ كل حاجه قبل ما يمشي. ده الانجي بتاع الكرنت لارنجيال. الانجي بتاع الكسينا لارنجيال نيرف. الكسينا لارنجيال نيرف ده بيغذي مين؟ الفريكوثايرويد ده مسؤول عن الايه؟ تنسنج والفوكال كورد ولاود فويس. لو اتعور الكسينا لارنجيال نيرف الفريكوثايرويد راح. الاقي العيان ابص الاقي لو مونوتونس. الاقي الفويس بقى ضعيف وتون واحد فقط. ده الاكسترنال لارنجيال نيرف. اعرف ان هو اتعور. كده اللارنكس فعلي او كده. ده كده كفايه. نيجي داخلين للاير. داخلين للاير. هبص الاقي الاير بتاعتنا عباره عن 3 حاجات. الاكسترنال اير، وبعدين الدرام، وبعدين الميدل اير، وميديال ليها الانر اير. ده الاكسترنال اير، ده الميدل اير، ده الانر اير. الميدل اير والانر اير موجودين في الفيتراس بارت اوف ذا تمبورال بون. لو شفت البيز اوف ذا سكال كان فيه هنا هو الفيتراس بارت بتاع التمبورال بون، وفيتراس بارت بتاع التمبورال بون، وهنا الفورم النك. اهو جوه هذا الفيتراس بارت بتاع التمبورال بون تقع الميدل اير والانر اير. جوه الكافيتي اوف ذيس فيتراس بارت اوف ذا تمبورال بون. فيتراس بارت اوف ذا تمبورال بون. طيب نيجي للاكسترنال اير. الاكسترنال اير ده الاوريكل اهو، والاوريكل زي ما انتم عارفين ان هو في تريجس اوف ذا اير، وده بيسموه الهيليكس اوف ذا اير، صوان الاذن. في حته irrigation ان هو في النص ده بيسموه كونكاف. والحته اللي تحت ديت اللي كلها دهنه بس ده اللي بيسموها الريفيو اوف دي الميجور بارس بس اللي معاك. ده التريجس، ونوت في عظمه هنا اهوت بارده للكونكاف، وده الهيليكس، وده الريفيو اوف ذا اير. مفيش كارتج، عباره عن سكين وفات اونلي، لكن الباقي في الاستيك كارتج. في الاستيك كارتج موجوده، وبعدين السكين فوقيه الاستيك كارتج. انتوا عارفين الاكسترنال اير ده هي او الاوريكل ده الاوريكل صوان الاذن. المين فانكشن بتاعته تو كولكت ساوندز. يعني الناس بتتكلم هنا اهوت وده يجمعهم عشان يدخلوا متجمعين من الاذن. فالمين فانكشن بتاعته ان هو تو كولكت ساوندز، يجمعهم بس. النيرف سبلاي بتاعه اللور بارت ده انكلودنج وذ الفيو، سواء من اللاترال سايد اللي ناحيتي او الميديال سايد اللي جوه. النيرف سبلاي بتاعه الجريد اوريكولار نيرف.
نيجي للابر بارت ده اهو. اللاترال بارت ده سبلايد بالبريكلوتمبرال، والميديال بارت اللي جوه ده اهو سبلايد بالبوستيريور اوريكولار نيرف. ده اللي انا عايز اعرفه عن صوان الأذن فقط لا غير. واهم حاجه فيه نيرف سبلاي بس. بريك اوريكولار، اوريكولوتمبرال، بوستيريور اوريكولار، وانتهى الضغط. اسمعوا الفانكشن بتاعته ايه يعني؟ الجزء الثاني من الاكسترنال اير هلاقي الاكسترنال اوديتوري ميتاس. الاكسترنال اوديتوري ميتاس اللي بتنتهي بيه التمبانيك ممبرين سيوان الأذن. هذه الاكسترنال ميتاس دي مش اسمها ستيرنال ميتاس، هي اللي اسمها اكسترنال اكوستيك كانال. الميتاس اللي هي الفتحه دي واللي جوه ده كله الكنال، لكن سنيل مصمم ان هو يخليها ميتاس زي بعض، خلاها ميتاس، لكن هي اساسا الاكسترنال اوديتوري كانال، والفتحه دي بس هي الاكسترنال اوديتوري ميتاس. هذه الكنال دهيت جزء منها بوني وجزء منها كارتلاجنس. الاوتر ده بيبقى ايه؟ مش مهم معرفش، المهم ايه؟ تيوب دهيت بتوصل من الاوريكل لغايه التمبانيك ممبرين. هذه التيوب دهيت متغطيه بستراتيفايد سكويماس ابيثيليوم، في هير وفي سيبيشياس جلاند وفي سيريومينس جلاند. سيريومينس جلاند دهيت هي عباره عن سيبيشياس جلاند بس بتفرز الواكس، الشمع اللي موجود في الأذن. سيريومينس جلاند تفرز الواكس، والواكس والهير are important to trap foreign bodies اللي هم داخلين مع الايه. النيرف سبلاي بتاع الاكسترنال اكوستيك ميتاس ده اهي. البريكلوتمبرال نيرف بيسبلاي ات. الفيجاس نيرف اوريكولار برانش اوف ذا فيجاس نيرف سبلاي ات. وفي اوريكولار برانش بتاع مين؟ بتاع الفيشيال نيرف. اوريكولوتمبرال نيرف واوريكولار برانش بتاع الفيجاس واوريكولار برانش اوف ذا فيشيال نيرف. وافتكرها لما عندي ثيرويد جلاند وحصل فيها كارسنوما، والكارسنوما عملت انفيجن للسراوندنج وعملت بين. البين ده هو بيبقى على الثيرويد جلاند وريفيرد تو مين؟ تو ذا اير، لان البريتراكيال فاشيا سبلايد بالفيجاس نيرف، والاكسترنال اوديتوري ميتاس سبلايد بالفيجاس نيرف. فلو التيومر عمل انفيجن للبريتراكيال فاشيا هيستيميليت الفيجاس نيرف، الاقي البين راديتنج تو ذا اير كاركترستيك للبين اوف ذا ثيرويد جلاند. الحاجه الثانيه ان ات ذا بيجيننج بتاع الفيشيال بولسي او بيلز بولسي، البيشنت البرودروما بتاعته في اول حاجه في البين ان ذا اير. اول حاجه قبل ما يحصل حتى باراليسيس بيفيل بين ان ذا اير. ليه؟ لان الفيشيال نيرف gives auricular branch to the external acoustic meatus. فدول لازم ابقى ايه؟ واضحين. افترض انك انت عايزه تدخلي منظار في الاذن عشان تشوفي الدرام، تشوفي طبقه الاذن. طبعا اللوتوسكوب صغير قد كده اهو، يدور داخل اهو عشان تشوفي مين؟ لو في فورين بودي موجود او تشوفي الدرام.
فعشان هذه الاكسترنال اكوستيك كانال او ميتاس مش ماشيه ستريت، ماشيه بمنحنى. فعشان ادخل اوتوسكوب لازم اشد الودن دهيت، اشدها ابورد اند باكورد عشان افرد الاكسترنال اكوستيك ميتاس عشان اقدر ادخل اوتوسكوب. ده لو في القدر لازم اشد الاوريكل upwards and backwards. upwards and backwards في القدر. نفترض ان انفانت عيل لسه مولود ولا شهر شهرين 6 اشهر في الانفانت ده هم الاسواد الاذن ده هو بشده باكوردز بس، يا باكوردز وداونوردز في الانفانت عشان اعمل ستريتنينج للاكسترنال اكوستيك ميتاس so that I can introduce an otoscope to see the drum. to see الايه؟ الدرام. كمان معلش برضه هقول بالمره، دخلت بالاوتوسكوب هلاقي الدرام، هشوف الدرام، هلاقي الدرام كده اهوت سيركولار وهلاقيها كونكيف لاترال. والحته الموست باكورد ده هي بيسموها الامبو. امبو مش امبو نايم على جنب. This is a medical term. ممكن يجي MCQ. Where is the ambo? The answer is على ايه؟ على جنب. تمام. لازم الاقيه كونكيف. لو لقيت فلات او بالجنج معناه ان في انفلاميشن جوه وفي سكريشنز جوه، زقيته ما خليتوش كونكيف بقى بالجنج. لو لقيته بالج معناها ان في فلويد جوه في الميدل اير، لان على طول جواه ميديا الميدل اير على طول. لو لقيته انفليمد وراد وبالجنج اعرف ان في انفلاميشن جوه الميدل اير وكولكشن اوف باس في الميدل اير. وانا بنظر للنورمال هبص الاقي انترو انفيريور كون كده اهو طالع من الامبو في النص اهو، الحته اللي دخل جوه، بس ده لاترال فيو، ده فرونت فيو، الحته اللي دخل جوه اهي الامبو اهي. فهبص الاقي انترو انفيريور كون، انتيريور انفيريور triangle or cone of light. هذا الكون اوف لايت ده هو الاقي مضيء شويه indicate ان الميدل اير حلوه سليمه. loss of هذا الكون اوف لايت indicate ان جوه في inflammation وكولكشن ومصايب. فلما تبص لهذا بالاوتوسكوب لهذا التمبانيك ممبرين تقدر تقيم الموقف في الميدل اير جوه ايه بالظبط. يوجوالي شكله الطبيعي بيرلي جراي، يعني زي اللؤلؤ بس واخد الجريش كلر، مش اللؤلؤ لا، اللؤلؤ اللي هو جريش شويه. ده اللون الطبيعي بتاعه. لما الاقيه هوت لما الاقيه ريد معناه ان في انفلاميشن جوه. لما الاقيه بالج معناه ان في كولكشن اوف باس جوه. لو لوس اوف كون لايت معناه ان في انفلاميشن وكولكشن اوف باس جوه الميدل اير. فبيدي انديكيشن اللي هو الميدل اير. هيتشرح بالتفصيل التمبانيك ممبرين ده، بس عشان تفحص الايه؟ التمبانيك ممبرين ده هو لا مش هيتشرح دلوقتي، لازم نبنيه.
تيجي للميدل اير. ركزوا بقى لان هي دي الاير كلها، هي الميدل اير. واي واحد عايز يجيب اسئله هينشن على طول على الميدل اير، لان فيري كومن يحصل فيها انفلاميشن اللي هو الاوتايتس ميديا. inflammation of the mid, very common. Otitis media. Inflammation of the middle ear. Otitis media. Very common. ايه بقى الايه؟ الميدل اير. الميدل اير بقى عباره عن تشامبر زي التشامبر اللي انتوا قاعدين فيها دي. تشامبر اهي. لها روف اهو. ادي الروف تحت. لها فلور اهو. لها روف ولها فلور. لها انتيريور وول اهو. لها بوستيريور وول اهو. انتيريور وول، بوستيريور وول، روف وفلور. لها لاترال وول اللي هو عندي ده اهو. ولها ميديال وول اللي هو ورا ده. دي التشامبر اللي بيطلع. لها روف وفلور. لها انتيريور وول اهو. والسيل وول اللي ورا، وبعدين ده لاترال وول اهو، وده الميديال وول اهو. تشامبر. هذا التشامبر it lies in the vitreous part of the temporal bone. الانتيريور وول او الروف، هذا الروف اهو. الروف ده هو يسمى تيجمنت تمبانال. ده الروف. وهذا الروف ده هو ده الروف اهو. فوقيه اباف ايه؟ هلاقي المننجيز، وهلاقي البرين، التمبرال لوب بتاع البرين. مننجيز وبرين فوقيه على طول. وده فيري سين لير بون سيبريت الميدل اير من الكرينيال كاب، من المننجيز ومن البرين. والبرين الجزء اللي موجود هنا التمبرال لوب. ده الروف. ولذلك one of the serious complication of otitis media ان الاوتايتس ميديا تتنقل للكرينيال كاب، تأثر على المننجيز وتعمل لي مننجايتس. او تدخل على البرين وتعمل لي برين ابسس. ليه؟ لان فوقيها المننجيز وفوقيها البرين. عشان كده اوتايتس ميديا can have a serious complication. لو neglected والباص والانفلاميشن جوه، ممكن الباص يتنقل لفوق ويعمل لي مننجايتس، او يتنقل للبرين ويعمل لي برين ابسس. ليه؟ لان دي الريليشن بتاعت التيجمنت او الايه؟ التيجمنت المناعي اللي هو الروف. انتوا معايا؟ الفلور ده هو تحتيه كلام فاضي. الفلور may be absent كمان، ممكن ما نلاقوش موجود. وده بيسيبريت الميدل اير ده هو من السوبيريور بالب بتاع الانترنال جاجولار فين. في سوبيريور بالب وفي انفيريور بالب للانترنال جاجولار فين. يعني انتفاخين. فالسوبيريور بالب ده هو تحت الايه؟ الفلور. سوبيريور بالب of the internal jugular vein. كلام فاضي. لكن اللي يهمني في الفلور
ان داخل في هذا الفلور التمبانيك برانش بتاع الجلوسوفرنجيال نيرف. التمبانيك برانش بتاع الجلوسوفرنجيال فاكرينه؟ ايوه. اللي هو كان بيعمل ايه؟ كان بيعمل ايه التمبانيك برانش بتاع الجلوسوفرنجيال نيرف؟ بيعمل ايه؟ بيعمل تمبلكسس وبعدين اسمه ايه؟ ايه؟ لسه بتروزن نيرف صح. يعمل تمبانيك بيسس ويطلع من لسه بتروزن نيرف، ولسه بتروزن نيرف يمشي في الكرينيال كافيتي ويدخل الانفراتومبرال فوسطى عن طريق الفورم النوبال ويريلي الاوتيك جانجليا وسط الجانجليون فايبر كاريد باي ذا اوريكولوتمبرال نيرف تو ذا باروتيد جلاند والباراسمباثيك بتاع الباروتيد تمبانيك برانش. ده بيدخل الميدل اير عن طريق الفلور. المهم زميلتها هي جاوبت، زميلتها تضحك تقول لها هي جت معاكي كده. يعني ايه يعني ما تبصيش او دي جت معاكي كده وكده. فبتقول لها انت بتبص على ايه يعني؟ هي يا دوب جت معاكي كده بالظبط. ممكن كانت تيجي مع اي حد تاني يعني عادي. فكانت البنت لابس شاطره جت. ده بالنسبه للفلور. فالروف والفلور. الانتيريور وول ده هو اللور بارت بتاعه ريتد للانترنال كاروتيد ارتري. الانترنال كاروتيد ارتري ريتد to the lower part of the anterior wall. فوق اللي هو في فتحتين، في فتحه كبيره وفي فتحه صغيره. الفتحه الكبيره دهيت هي فتحه الاستيكيال تيوب او الليترال تيوب اللي كانت بتفتح منين لفين؟ من النازوفارنكس لغايه الميدل اير. فاكرينها؟ الاستيكيال تيوب. احنا خدنا لارنكس النازوفارنكس كنا فيه تيوبال اليفيشن وفي فتحه الاستيكيال تيوب. الاستيكيال تيوب ده هي بتوصل ما بين النازوفارنكس والانتيريور وول اوف ذا ميدل اير. وفايدتها انها تخلي فيه اكوليبريم في البريشر. لان البريشر هنقعد على التمبانيك ممبرين ده اتموسفيريك بريشر. فلازم يكون من جوه كمان اتموسفيريك بريشر. وفي الفارنكس اتموسفيريك بريشر يتنقل عن طريق الاستيكيال تيوب لغايه هنا اهوت. يبقى هنا في اتموسفيريك بريشر وبره اتموسفيريك بريشر ما يحصلش رابشر للتمبانيك ممبرين. ده المين فانكشن بتاعتها. لكن الاذى بتاعها ان الانفكشن من النوز، الانفكشن من الفارنكس كان بيترانسميتد عن طريقها الى ايه؟ الى الميدل اير. بتحصل لمين؟ اوتايتس ميديا. ولذلك اوتايتس ميديا كومن بعد مثلا ايه نيزل انفكشن او فرنجيال انفكشن. ابص بعدها يجي له اوتايتس ميديا لان الميكروب هيجي منين يعني. فده الباس واي بتاع الانفكشن، الميد انفكشن اللي بتحصل في الميدل اير عن طريق الستيكال تيوب فروم فارنجايتس او نيزل انفكشن عن طريق الستيكال تيوب. دي فتحه كبيره. الفتحه الصغيره دهيت في مصل ماسكه في الستيكال تيوب ده وداخله الميدل اير جوه الميدل اير. وون اوف ذا كونتنت جوه الميدل اير. المصل دهيت اسمها تنسور تمبانال. فاكرينها؟ فاكرين تنسور تمبانال؟ النفس بتاعها ايه؟ النفس بتاع تنسور تمبانال. ومانديبولار نيرف. بس انا عايز ابقى مور بريسايز. نيرف ميديال تيركويد. نيرف ميديال تيركويد قلنا ان هو بيسبلاي تو تنسور.
تنسور بالاتاي وتنسور تمبرال. اهي دي التنسور تمبرال وتدخل جوه الميدل اير وهنقول الفانكشن بتاعتها. يبقى ده الانتيرو وول بس. انتينا كورنال ارتري وفتحتين، واحده كبيره سيكند تيوب، ولا انسى ان سيكند تيوب ترانسميت الانفكشن من هنا لهنا، وفوقيها التنسور تمبرال. والتنسور تمبرال نير تو ميديال تربويد، نفس القضايا بتاعها اللي هو برانش من الترانك اوف ذا مانديبولار نير. ده الانتيرو وول، ده الانتيريور وول، ده الانتيريور ايه؟ وول، ده الانتيريور ايه؟ وول. نيجي للبوستيريور وول. البوستيريور وول يلقى اهتمام خاص ولا هزار فيه. هذا البوستيريور وول، ده الانتيريور وول، يبقى البوستيريور وول اللي قدامه ده. انا هرسمه مسطح عشان اقدر يبان اكتر. ده البوستيريور وول اكتر اهو، حتى هرسمه زي ما كان. ده البوستيريور وول اكتر. البوستيريور وول ده هو ابص الاقي فيه فتحه في الابر اند بتاعته اسمها الاديتاس. اديتاس يعني فتحه. هذه الاديتاس دهيت موصله للماستويد انترا اللي ورا posterior to the medial posterior wall. mastoid antrum. هذا الماستويد antrum lies posterior to the medial ear. وراه posterior له لأن هو ريتد للposterior wall. والفتحة دهيت الأردس موصلة ما بين الميدل اير كافيتي وما بين الماستويد انترم اللي هو موجود في الماستويد بروسيس ده. هذا الماستويد انترم ده هو communicate by perforated membrane with the mastoid air cells. mastoid air cells. الريشن دهيت is very important and very serious. لأن في communication ما بين الميدل اير والماستويد انترم، والماستويد انترم communicate مع الماستويد اسيد. ولذلك الانفكشن بتاعت الميدل اير دهيت كان بيترانسميتد للماستويد انترم والماستويد اير سيلز وتعمل لي اكيوت ماستودايتس. ماستويدايتس، اكيوت ماستودايتس. والعلامات بتاعتها كالتالي: الاقي عيان عنده تايسميتيا وانا شفت بروتوسكوب لقيته بادجنج وانفليند وكل تايسميتيا وتايسميتيا، واديته علاج للتايسميتيا وانتي بايوتيك كويس جدا وانتي بايوتيك محترم جدا وانتي انفلاماتوري كمان معاه واديته. بعد 5 ايام الاقي الحراره ما بتنزلش. المفروض الحراره تنزل، ما بتنزلش. حراره 40 ولاقي ورا ودنه الماستويد بروسيس ده بقى الايه انلارجد وتندر، والسكين حواليها بقت ريد. بقى الماستويد بروسيس دوت السكين حواليه بقت ريد وإديمتس وتندر. اول على طول ما الاقي المنظر ده يبقى حصل ايه؟ اكيوت ماستودايتس. احد اسباب عدم نزول الفيبر في اوتايتس ميديا ان حصل كومبليكيشن which is common is acute mastocytitis. acute mastocytitis. الاكيوت ماستودايتس ده هي رزله
لان بيحصل انفلاميشن للماستويد اسيدز ده، وعشان تضيع الانفكشن لازم تفتحي عليها وتكحتيها كلها، يا اما الانفكشن مش هيروح. فعشان كده من ضمن الكومبليكيشن اللي هي ريزلا ونوت نيدد. يبقى الانفكشن بتاع الميدل اير كان بترانسميتد تو اوتايتس تعملي اكيوت ماستودايتس. ومن ضمن العلامات الاكيوت ماستودايتس حصلت ان الفيبر والنوت سبسايد، عنده باسميديا وبياخد جود تريتمنت، وفور 5 days or 4 days فيبر ستيل هارد. يبقى في حاجه غلط. في حاجه غلط. من ضمن الحاجات الغلط اللي موجوده ان يحصل اكيوت ماستودايتس. ادور وراها في تندرنس، في برين، في راديولوجي عشان اكد ان في اكيوت ماستودايتس ولا ما حصلش. نكمل المره الجايه بقيه البوستيريور فوق عشان الساعه 9. طالب محاضره ايه دلوقتي؟ محاضره ايه؟ مايكرو؟ دي اللي بتديك قفلتي؟ قفلتي؟ لا. يعني كده ماشية.